وعزائم الرجال والأناشيد الوطنية والبيارق والأعلام. يحكى أن هكذا كانت الحال عندما أتوا من شتات المكان ومن مختلف الزمان. قال الذين شاهدوهم إنهم أتباع جنكيز خان أو هولاكو أو أي قبائل في التاريخ كانت همجية، لا فكاك إذن ولا حرية. صح رجل: لا أطيق غريب الدار ولا المساومات ولا ذل المفاوضات، أنا لها. ضحك الناس: شيخ معمم. يحكى أن أبا ذر ورفاقه كما لو كانوا في الصحراء لسفينة نوح يبنون، والمرجفون بهم كل يوم يمرون يصيحون: لا طاقة لكم بشارون وجنوده، لا طاقة لكم لامتشاق الحسام. غير أن أبا ذر انتشق الحسام، غير أن رفاقه كل واحد منهم انتشق الحسام. وهاكم الحكاية من البداية. نسافر في التاريخ، نتلفت يمنة ويسرى، جمهوريات وإمارات وممالك عربية، زعماء وثوار وقيادات وطنية. فما لنا بتنا لا نحفظ من الأسماء إلا صلاح الدين، ولا نرى من الأوطان سوى فلسطين. بالأول هوني كل يعني عدد سكان البلد كانوا من قبل 20-25 سنة كانوا يعني عدد قليل شوي، وكانوا كلهم فلاحين، يعني كانوا يشتغلوا بالأرض، بالفلاحة، بالدخان، بالزراعة، على أساس يقدروا يعيشوا. منذ أيام زمان وبلدة رشاف جنوبي لبنان تدرك السر الدفين. الفلاحة قصة حب إلى يوم الدين بين الإنسان والأرض. في الحياة يتحابان، في الممات يتوحدان. فلما كانت النكبة الأولى باتت رشاف تطل على الضحية، ونكبة بعد نكبة أصبحت هي ضمن القضية. مذابح وفظائع وجرائم حرب إسرائيلية. أناس أتوا من الشتات وأرادوا للناس الشتات، وأن يسلبوهم أرضهم ودارهم وحتى الهوية. من بداية طفولته كان أخلاق وتهذيب، وتحسه مش طفل بوقتها، يعني طبعا بسن كان أكبر مني هو بكم سنة. تحس إنه رجال، يعني يتحمل مسؤولية بكل معنى الكلمة. سلوكياته يعني كان بالمدرسة منيح ماشي حاله، بواجباته الدينية كمان ما يقصر، يعني حتى بصغر سنه. يعني دايما تحسه الأخ الأكبر أكبر مني بكتير، يعني تحسه مثل بايع أحيانا، مش خايع. يعني يجي يسألك شو عامل بالمدرسة، شو مساوي، شو كذا، عرفت كيف؟ تلاقيه هكلين همك يعني. فكانت هيدي يعني كان مثال ما بيقولوا للرجولة والشهامة والمروءة يعني. في رشاف ولد الولد بعد 10 سنوات من النكبة الأولى. وهل تؤرخ أيامنا إلا بالنكبات؟ ثمة ما يحتار في أمره الصغير. لماذا من بعيد أتى الغريب؟ ثم لماذا هو يغتصب الدار وحليب الصغار وبهجة العروس وعصا العجوز؟ صار في قصف على البلد. من جملة القصف بيقوم الطيران بيعمل شيء 13 غارة على هالبلد هذا. تمر الأيام، النكبات تكبر، أحمد يحيى يكبر، يخرج من دائرة الصغار. ولبنان في السبعينيات بات يعج بالثوار
من كل طيف ومن كل دين. يعني بال 76 بداية الأحداث اللي صارت بالجنوب يعني قبل الاجتياح، يعني كان الشيخ بسن تقريبا 17 سنة يعني. طبعا كان في عدة أحزاب وتنظيمات موجودة بالمنطقة يعني. كانت بلدنا تعتبر مشرفة على الكرة الثانية يعني. الشيخ كان يرفض هذا الانخراط يعني، رغم كل رفقاته كان كل واحد له اتجاه سياسي معين. هو كان يعني يقوم بواجبه تجاه بلده، تلاقيه يروح مثلا على الكمين يحرس، بياخذ سلاح خاص فيه مش تابع لأي تنظيم أو كذا. الفلسطينية تغلغلوا بقلب الجنوب فعلا، صاروا يعني يحطوا قواعد ومقواعد ويجيبوا عناصر وكذا. وفي عنا هون جيراننا 4-5 قرى مسيحية. هلا المسيحية بيقوموا بدور كمان هون، وقت بتيجوا الفلسطينيين لهون بيخافوا الجماعة. يمكن قالوا لك انه هول مع انه عايشين نحن وياهم مئات السنين عن ايام جدودنا، بلا جابوا الكتائب، قاموا جابوا القوات والكتائب لعندهم على المنطقة لهونيك، وطلبوا اسرائيل. دخلت اسرائيل من وقت صار فيها الاحداث هاي بال75 توترت القصة. ثم تكون حادثة لها على نفس صاحبنا وقع الصاعقة. يقتل عملاء للعدو والده وجارته في أسوأ واقعة. في بير عجباني بعيد عنكم هونيكي. هلا صاحبه اجى عم يجربوا بدهم يعزلوه، لقوهم انه رابطين البنت بالمرحوم الحج حمد علي يحيى مع بعضهم البعض، مكتفين بحبلي ودابين هن طيبين بقلب البير، وسكروا عليهم البير من فوق. تركون اثنيناتهم كتفون بالحبال من عند رقبتهم من هون حتى ما يقدروا يتحركوا. دندلوهم بقلب البير وتركوهم بقلب البير طيبين تماتوا. اختزنت الذاكرة الحادثة وضمتها إلى غيرها مما راح فيها شهداء: كربلاء، استعمار لبنان، ثم الآن احتلال الجنوب على يد العدو. وهل من عدو إلا إسرائيل؟ تعرفت عليه أثناء الاجتياح والحصار لبيروت. يومها كان أحد أفراد القوة 16 فرقة خاصة في قوى الأمن الداخلي، وجاء إلي وقال: أنا أريد أن أقاتل معكم. في البداية نحن ارتبكنا قليلا، وهذا رسمي شرطي عسكري يعني لبناني، وفي تلك الفترة لم يكن الجيش اللبناني وقوى الأمن كما هي اليوم، فلذلك أربكت يعني قليلا. بعد ما تأكدنا من نيته وروحيته فكنا نأخذه معنا إلى الجبهة في الضاحية الجنوبية، وكان يقاتل معنا بشراسة ضد إسرائيل، يعني كان يخلع البزة العسكرية أحمد يحيى صاحب هذه الحكاية لم يكن زعيما ولا شخصا فريدا، قدر ما كان جيلا أدرك بفطرته حكم هذا الزمان. الخمر حرام والميتة والخنزير، وقبلها الصلح مع إسرائيل. يعني شروطه كتير كانوا متوافق مع بعض، إنه شو ما بيقول القرآن، شو ما في بأحاديث السنة النبوية وشو بيقول القرآن نحن بنطبق. يعني ما بنجيب شيء خارج الإسلام، خارج القرآن. يعني شو بنص القرآن فنحن مستعدين، حتى لو بده يكلفنا إنه يعني حياة الواحد. فكنا نحن متفقين على هالأساس، ومتى ما كنا يعني متفقين وهدف واحد، ف يعني بتصور إنه نجحت حياتنا منه. بعد احتلال إسرائيل لبيروت الغربية وسقوط بيروت الغربية، بدأت المقاومة الإسلامية بالعمل السري والجهادي. طبعا في تلك اللحظات كان نداء الإمام الخميني يشدنا جميعا إلى الحوزة، إلى قم، لأننا كنا ندرك كما كان الشيخ أحمد يدرك أن دراسة العلوم الإسلامية في قم هي ضرورة للعودة إلى لبنان ولتشكيل ثقافة المقاومة الإسلامية، هذه الثقافة التي حققت النصر وليس فقط القتال. سافرنا إيران، قعدنا أخذنا غرفة ثانية عم متواضعين كثير، ومع فرش شوية أساس كمان متواضعين، وأنا فخورة بهالشيء يعني. طبعا في قم
عندما كان الشيخ أحمد يدرس العلوم الإسلامية كانت المقاومة الإسلامية في أوج عظمتها واشتدادها وانطلاقتها. يعني لذلك هذا كان عنصر إضافي يعني يجعل الشيخ يفكر أو يقسم عقله إلى قسمين، إلى شطرين: شطر للتحصيل وشطر لمتابعة أخبار المجاهدين والمقاومين في لبنان. لذلك سرعان ما حزم الشيخ أحمد حقائبه، وكان يسر لي في قم أنه أنا لابد أن أنزل إلى لبنان. هو نزل قبلي إلى لبنان. العائد من قم يهتف في القريب والبعيد: من سباتك قم، ما سلبوه منا بالقوة لا نستعيده منهم إلا بالقوة. كان في معه شنطة بحط فيها شي فرد وكليشن كليشنان وفيها معه أغراض كتير فيها. نحنا ما كناش عارفين. ينزل يحطها بالسيارة بس بده يروح يحطها ويفعل، يطلع يشيلها ما ويحطها بالخزانة. استغربنا نحنا شو هي هذه، ضل ياخدها ويجيبها. مرة فتحناها وشفنا اللي فيها وكرشناه. إلا كل ما يروح نقول له شو يا شيخ لوين؟ إنه عند الشباب العباب الله يعني. لو عباب الله أكثر شيء. نقول له وين باب الله؟ قلنا كل الدنيا باب الله. الشيخ أحمد كان يسكن معه في بيته أبناء شهيد آخر، شهيد صالح حرب. والشهيد صالح حرب هو أخو زوجته من شهداء المقاومة الإسلامية الأبطال. استشهد الشهيد صالح قبل حوالي 10 سنوات من التحرير أو أكثر تقريبا. وقت استشهد خيي، هن ولاد خيي بيكونوا، استشهد الشهيد صالح الله يرحمه، استشهد على إيد الشيخ، فقال له إني عندي وصية أنت إنه تحفظ لي العائلة والأولاد. لبى أبو ذر الوصية، تبنى أولاد الشهيد وكأنه استمع لحكمة أبيه الشهيد. سدوا الفرج، رصوا الصفوف، كونوا كالبنيان المرصوص، لا تصبكم هزيمة ولا يسلب أرضكم اللصوص. كان مثل إنه أمه وبي، كان نبي لأنه هو اللي حمانا، هو اللي ضلينا قاعدين عنده، هو كل شيء. وأمي لأنه كنت لما أخفى على صوت القرآن لما يكون هو عم يقرأ، حتى لما نفيق الصبح كمان نلاقي بعده صوت الشيخ، إنه نقول نحن نستغرب إنه كيف بيقدر إنه يضله. كنت أخفى على كلماته وعلى صوته. معيشنا دائما جو الشهداء، يعني وين في صورة شهيد، وين في أخ استشهد يجيبها يعلق لنا هي، قلنا شوف الشهداء. وين في مثلا أسبوع شهيد ياخدنا عليه، مثلا زيارة مقابر الشهداء دائما كان يضل ياخدنا عليه، نتبارك منه. ثقافة الشهادة هي التي توصل المقاومة إلى النصر. ولو أردنا أن نخفف من ثقافة الشهادة ومن روح الاستشهاد عند المقاومين لا يمكن المقاومة أن تحقق نصرا. وفي التجربة ستجد بين المقاومين أن أكثرهم شوقا للشهادة أكثرهم فعالية وحضور ونشاط وحيوية وعمل دؤوب في الليل وفي النهار. كان الأمر لأبي ذر غاية في البساطة. كيف لأصحاب العمامة ألا يكونوا على رأس المستشهدين؟ كيف ووحدها الشهادة تجلب النصر المبين. قال عز وجل في آية أخرى: هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. ونحن تصورنا لعلماء الدين أن دورهم بالدرجة الأولى هو تثقيفي تعبوي تحريضي، بمعنى يعني التحريض على الجهاد والقتال والمقاومة. لكن
أن يشارك علماء الدين في القتال الأمر عادي وجيد وطيب وله إيجابيات، ولكن لم نكن نلزمهم بهذا. الشيخ أحمد هو اختار هذا الاتجاه. كان الشيخ أحمد قد سجل ودون اسمه في قائمة الاستشهاديين وطالبي الشهادة في المقاومة الإسلامية. هناك مجموعة كبيرة، مئات الأفراد ممن دونوا أسماءهم. فهؤلاء المجاهدين كانوا يعملون الواسطة لكي يقدم اسمهم إلى رأس القائمة، قائمة العمليات الاستشهادية. الشيخ أحمد كان من هؤلاء. هو كان يقول أنا أريد أيضا أن أقدم نموذج أن علماء الدين أيضا ينفذون عمل استشهادي، وليس فقط هم يدلون الشباب على طريق العمليات الاستشهادية. وطبعا نحن قابلنا معه، لكن أنا قلت له عليك أن تنتظر في الصف، يعني لأنه نحن كان لدينا لائحة وما زالت هذه اللوائح موجودة. فهو كان يلح بشدة وكان يناقشني أنه يعني كوني أنا شيخ هذا بيعمل لي أولوية، يعني إذا كان الآخرين لهم أولوية التقدم الزمني في الطلب، فكوني شيخ هذا بيعمل أولوية أخرى. أنا لم أوافق معه على هذه الأولوية. أدرك أبو ذر ما لم يدركه العدو. الشهيد لا يهزم، النصر أو الجنة، هو فائز لا محالة. من ربه يستجدي الشيخ الشهادة، يطوف على جبهات القتال من أقصاها إلى أقصاها. الأعداء يستكبرون، الاستشهاديون يستخفون، والسنوات تمر، عدد الشهداء يزيد، عمر الاحتلال ينقص. قبل المسير وجه لنا سماحة الشيخ رحمة الله عليه، وجه لنا عدة كلمات مؤثرة جدا دعانا فيها إلى الصبر والجهاد، لأنه كان يعلم قديش المهمة صعبة وتتطلب مشقة كبيرة منا. طبعا حاولنا كنا بعون الله نقدم أفضل ما لدينا من قوة ومن عنفوان تجاه العدو، ولكن أثبت الشيخ مع عمره المتقدم بالنسبة لنا نحن كشباب، أثبت أنه إنسان معطاء، والله سبحانه وتعالى أكيد كان مسدد ومعطيه قوة وعنفوان غير طبيعية. وبقي يتنقل من محور إلى محور، يعني من موقع إلى موقع، وتعرف عليه المجاهدون جميعا، وأصبح في الحقيقة أخ كبير لهم، يحنون إليه، يعشقون رؤيته، يتحينون الفرصة للقائه وينتظرونه عندما يأتي. كان حضن دافئ لهم، ويشكل حقيقة كان يعني حضن، ويمكن أن يقول أنه كان بكل ما للكلمة معنى شيخ المقاومين وشيخ المجاهدين. الشيخ كان يحدثني عن رشاف اللي هي بلده. كنت مرة هيك مشوار أنا ياخذ قرى المحاذرة والشريط وشفنا رشاف، يعني قال لي لك بلدنا وين؟ قال لي هيك نفسي بس روح شوف بلدي. من حين لآخر يتسلل أبو ذر إلى بلدته، ينجز مهمته، وفي جنح الظلام يلجأ إلى مسجده، يكرر الفعل القديم، وقبل أن يغادر يجدد العهد القديم: إن موعدنا الصبح، أليس الصبح بقريب؟
طبعا وقت اللي بنحكي عن مهمة أو عن دورية يمكن الحكي بيعجز عن التعبير عن الأمور اللي بتحصل بهيدي الدورية، مثل ما قلنا ابتداء من انطلاق المجاهد اللي هو بالنهاية إنسان له عنده أهل، عنده عائلة، عنده أولاد، شايف بعينه إنه عم يترك بيته، عم يترك أولاده وعم بيودعوه، وعارف تمام المعرفة إنه يمكن يرجع يمكن ما يرجع. كثير من الأعمال الجهادية قبل الانطلاق كنا نترك العيال بظروف معيشية أحيانا تكون صعبة، أحيانا بيكون بحاجة للرجال بالبيت تبعها، ولكن بما أن المهمة تتطلب خروجه كنا نظهر ونتكل على الله. 24 ساعة ماشي متواصل، يعني كنا بس يصير في صلاة كنا نصلي بس نرتاح ونرجع نمشي. طبعا الحمل كان حمل تقيل كتير، الواحد حامل عبوات على ظهره ومسافات طويلة. بعض المجاهدين يتعرضوا لبعض الحشرات السامة تلدعهم، فنضطر لسحبهم. المجاهد وقت اللي بيكون ماشي وفايت مسافة يومين، فمش بيومين بنقدر فينا نسحبه إذا كانت عاصته حية أو عاصه عقرب أو ما شابه. في ذاك الحين كان المرجفون في طرقات المدينة يسيرون ينثثون أحاديثهم الغبية عن الواقعية والحلول الاستسلامية، فيما المجاهدون يواصلون في صمت حلولهم الذهبية. وصلنا على نقطة الهدف واشتغلنا، فنحن ومنسحبين كشفتنا دبابة مركافة. طبعا صار قصف علينا وطلع طيران وصار قواس علينا كتير، فتصابت أنا صابت إصابة بإيدي هون، صار عندي نزيف كتير قوي، تقطش الشرايين فاجا أحد الإخوان. طبعا هذا الأخ استشهد بعدين يعني بعملية تانية، فاجا ضمد لي إيدي وصرت انسحب لحالي. طلب منا من الإخوان الانسحاب بشكل هادئ دون ملاحظة وجودنا من قبل العدو، وخلال الانسحاب حصل قصف على المنطقة ودخلنا في حقل ألغام. حاول الأخ اللي معي إخراجنا من هيدا الحقل، بس ولكن سقوط بعض القذائف بجانبنا ومواجهتنا لمنطقة نقطة تموضع دبابة المركافة اللي كانت متموضعة فوق منا، حال دون أن يكون انسحابنا انسحاب يسير، بل كان انسحاب عسير جدا. مسافة الانسحاب كانت كتير طويلة بشكل مش معقول. فأنا إنه سلمت بهذا الأمر إنه خلص في شهادة بدها يعني. وصلت على مطرح كنت كتير عطشان من وراء الإصابة والنزيف، صار عندي نشف ريق كتير، بدي أشرب ما عادش قادر أتحرك. فوصلت على مطرح فيها مي، مش قادر أوطي على إيدي لحتى أقدر أشرب، ولا هيدي الإيد قادر أوطي عليها كمان لحالها. فنمت بالأرض، نمت هيك على ظهري ورجعت قلبت على بطني وصرت أشرب مي. فكان دعاء من الله سبحانه وتعالى أنه يسرنا أمرنا. حاولنا نقرب شوي نتجاوز حول الألغام، لغم كنا شايفين الألغام، وكانت حركة صوت الدبابة المركافة واضح لنا، تحريك البرج تحريك المدفع كان واضح لنا، وما زال كان التمشيط الموقع والقصف المدفعي على محيطنا. بعد حوالي ربع ساعة من تموضعنا بحال الألغام حاولنا نتجاوزه لغم مثل ما قلت، وبإذن الله وبعون الله خرجنا منه سالمين غانمين. بهذه اللحظة حسيت بنعاس قوي كتير، ما عادش قادر كفي انسحاب، وقلت أنا إنه بدي استشهد. فصار يبرد عرقي شوي صرت أحس بالوجع، صار وجع ما عادش قادر كمان أتحمل الوجع. وكان بوقتها الدنيا كانت شتاء، كنا ثيابنا ماي من الشتاء، وأنا كنت عرقان من المشي يعني، كنت يعني حامل حمل ولابس متقل يعني. فآخر شيء وصلت على مكان وشفت أحد الإخوان
فدغري أخذوني وطلعوني بإسعاف ونزلوني على المستشفى. يا لها من كلفة عالية تدفعها المقاومة، جرحى وأسرى وشهداء، أرامل ويتامى وثكالى، كلهم كأنهم عائلة واحدة، والمكان كربلاء. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. يعني أنا ما بعد إنه هذه المسألة مصيبة، بالعكس، لأنه أنا من الأساس بعرف إنه زوجي أبو يحيى بيشتغل بالعمل المقاوم بالمقاومة الإسلامية، ولكن تجربة الحياة علمتني الصبر، وهو اللي أبو يحيى أعطاني القوة وأعطاني الصبر، والله سبحانه وتعالى بمد الإنسان كمان بالقوة والصبر. 14 عاما والهامة مرفوعة وصورة الأب في القلب محفورة. أكيد يعني سلطان ذهني يعني بابا قوي شجاع، وبفتخر أنا لأني بنت أسير، ولولا أنه ما بابا أسير ولولا دماء شهداء أبطال المقاومة الإسلامية ما كانت تحرر الجنوب، وإن شاء الله يعني عقبال فلسطين. وقت أبو يحيى انأسر يعني ضيقت ولقيتها صعبة إنه الوحدة تعيش بلا زوجة، ولكن أنا عطيت عهد على نفسي ولأبو يحيى ولله سبحانه وتعالى إنه أنا بدي استمر، فالله سبحانه وتعالى عطاني هذه القوة. صحيح إنه خيي استشهد وخيي التاني استشهد، بكيت وتأثرت كتير، ولكن الله سبحانه وتعالى صبرني مثل ما صبر باقي أميات هالشهداء هاي. طبيعي عندما كان الإخوان في الوحدة الإسعاف، عندما يسعف إسعاف الحربي، كان يشرح لأحد الإخوان أنه شو بده يعمل، حتى سمعت أنه عينه اليسرى خارج منطقة الوجه، يعني أنه طلعت لكرسية الخد، والعين الأخرى مغطى بالدم المكثف والشظايا، وحتى سمعت أنه نزيف حاد. حتى شعرت بكل هذا أنه التسليم لله عز وجل، بمعنى عندما كنت تضحي في روحك، أسمى شيء في جسدك، عندما تتطلع إلى عينك أو رجلك أو قدمك تشعر بشيء جزئي. فهذا ما نحب أن نقوله أمام عظمة الشهداء، نشعر في حالة الخجل والحياء حقيقة. بالنسبة لاختياري لزوجي، أنه اخترت إنسان وهب عيونه كرمال رفع مثلا الظلم عن الأمة الإسلامية. هذا الموضوع بخليني أكيد واجهت صعاب، بس كل هالصعاب بحسها فيها لذة، بتخليني كمان على طول أعمل لحتى اندفع لمرحلة أقوى. ولله الحمد، يعني الصعاب كلها هي موجودة بس مذللة. 18 عاما من الاحتلال والمقاومة، ترعى خلالها المقاومة نبتها الوليد، ثقافة الشهيد، المتبوع قبل التابع، ابن الرئيس قبل ابن المرؤوس. إنني أشكر الله سبحانه وتعالى وأحمده على عظيم نعمه أن تطلع ونظر نظرة كريمة إلى عائلتي فاختار منها شهيدا، وقبلني وعائلتي أعضاء في الجمع المبارك المقدس لعوائل الشهداء، الذين كنت عندما أزورهم أخجل أمام أبي الشهيد وأم الشهيد وزوجة الشهيد وأطفال الشهيد، وسوف أبقى أخجل من هؤلاء. نحن هون واقفين على أنقاض موقع لحدي إسرائيلي تم اقتحامه بأيام العز وأيام الانتصارات وأيام هزائم العدو. هذا الموقع اسمه موقع البياضة،
هذا الموقع كان مشهود له بتغطية منطقة الساحل بشكل عام. كان بمشط هاي البساتين وبيمنع الأهالي والعمال إنه يجوا يدعسوا بهاي المنطقة. وكان بنكل كمان بالقرى المحيطة مثل بلدة المنصوري، بلدة بيوت السياد، بالإضافة لصيادين بمنطقة البحر، منطقة مهمة جدا للصيد، امتنعوا عنها الصيادين فترة طويلة. وحصلت مجموعة من العمليات الكثيفة في الأشهر التي سبقت التحرير، وعمليات قاسية جدا يعني نفذها مجاهدون المقاومة الإسلامية، مما هدأ أركان جيش أنطوان لحد، وأدرك الإسرائيليون بأن بقائهم حتى هذه الأشهر القليلة سيكون مكلفا. تقدمت مجموعات الهجوم عن هيدا المعبر. هون كان في حقول ألغام تم تفجيرها، وبيظهر واضح بأثناء عمليات الاقتحام تم تفجير المواقع، وكانت الإخوان بسلاح الهندسي كانوا صعدوا للساتر بشكل مباشر ونسفوا هذا المعبر الرئيسي اللي من خلاله بيقدروا ينفذوا على داخل الموقع وعلى داخل الخنادق والدشم الداخلية. حتى ضربوا وفتحوا معبر النفوذي من هون واقتحموا وتغللوا داخل الموقع، وبدأ التمشيط وتدمير الدشمتين المتقابلتين. وقت اللي بنكون عمال بنتحدث عن عملية اقتحام الموقع والإسناد المباشر، ما فينا إلا نذكر أخونا أو أستاذنا وقائدنا الشيخ الشهيد أبو ذر، الشيخ أحمد يحيى. دوره كان كتير كبير بعملية اقتحام موقع البياضة. بدأ دوره من الأيام الأولى للحشد، حشد المجاهدين وتموضع هون، وحتى ما كان غادر إلا لحتى أمن على انسحابهم ومغادرتهم منطقة العمليات بعد سقوط الموقع وتفجيره. وكأن بيته بيت العنكبوت، العدو الذي لا يقهر يصرخ يفر، والقاهرون هم على الجمر قابضون، والزمن زمن التيه والانكسار. يا لبطش الأيدي المتوطئة. إلى أن في الحقيقة بدأت ملامح التحرير في جنوب لبنان، وكنا نحن في ذكرى لبعض شهدائنا. أنا أذكر في بلدة بودنايل في البقاع، وهو أخذني جانبا وقال: يا أخي، يبدو هؤلاء سيخرجون يعني من لبنان. قلت له: يعني أنت زعلان؟ قال: إيه، أنا زعلان. قلت له: واحد يفرح بالنصر لا يحزن بالنصر. قال: لا، الأمة تفرح بالنصر، لكن نحن كأفراد ليس كذلك. أنا أخشى أن يفوتني الأمر، وأنا أصريت عليك وطلبت منك، أنت أذنت لي بالمشاركة في العمليات. يا أخي، كل العمليات لأني شاركت فيها عدت حيا، فطلبت منك العمل الاستشهادي، لم تيسر لي هذا الأمر ولم تعطيني أولوية. وهو الجماعة يعني اليهود شهر شهرين ممكن يطلعوا، فإذا خرجوا أنا ما بعرف شو أنتوا شو عم تفكروا، شو مستقبل المقاومة. أخشى أنه لا تعود هناك فرصة للجهاد، وأنا أبقى على قيد الحياة، وهذه اللحية تصبح بيضاء وأموت على الفراش. وكان يبكي يعني. في مقلتي يا بسمة شوق اللقاق تدنو إليه تدنو إليه تدنو إليه. كان هناك عملية اقتحام حقيقية، كر وفر وتقدم من قبل الناس والمقاومين في السيارات المدنية وعلى مشيا على الأقدام، وكان الجيش الإسرائيلي واللحديون كانوا يفرون من أمام الناس والمجاهدين. أذكر أن الشيخ أحمد اتصل بي تليفونيا، قال لي: أين أنت؟ قلت له: أنا في كونين وأنا محاصر، ونحن نسعى إلى التقدم إلى بنت جبيل عندما يمكننا أن نتقدم إلى بنت جبيل لنحرر بنت جبيل. فقال: أنا في حداثة القرية التي يدخل منها إلى رشاف قرية الشهيد الشيخ أحمد التي كانت محتلة.
وقال لي أنا والشباب مقاومين وبعض الناس نتحضر للدخول إلى الشيخ. فسلمنا على بعض ودعونا لبعض وقلنا إن شاء الله النصر قريب وإن شاء الله نلتقي في بنت جبيل. وكانت بداية التحرك الشعبي في الحقيقة في 22 أيار 22-23 أيار، ودخل الناس ودخل المجاهدون إلى المناطق المحتلة، وبدأ الجيش لحد يعني ينهار، وأخذ الإسرائيليون قرار الانسحاب السريع خلال 24 ساعة نتيجة الهجمات التي نفذها المجاهدون ووصولهم بسرعة إلى منطقة الحدود، بحيث أن الناس والمجاهدون اخترقوا وسط المنطقة المحتلة، يعني صاروا هنا المنطقة المحررة ووصلوا إلى الحدود الدولية. كل الناس كانت فرحانة بلبنان، فكنا نحس هذا الارتفاع بمعنوياتهم، وانك انت تشوف الاسرائيلي عم يضرب دبابته او عم يضرب الموقع تاعه يعني وهربان، بيجي بدمره، بيكون قضى شهور هو يحصن فيه، وبعدين بتيجي طيارات اسرائيليه بتضرب مواقعها حتى ما توقع بايد المقاومين. هذه تخلد بالتاريخ، فالناس بتحس بهذا الفخر والعنفوان، كانت ما فرقانه معهم جروحها. وصل الشيخ أحمد والمقاومون إلى أمام القرية، أول القرية، أطلق عليهم موقع آخر لعله اسمه موقع حميد من منطقة بنت جبيل، أطلق عليهم قذائف دبابات والرشاشات. الشيخ أحمد كان متقدما، ولكنه طبيعي أن المقاوم والمجاهد يختبئ أو يحاول يختبئ عندما يطلق عليه النار. احتمى بصخرة، ولكن الله سبحانه وتعالى أراده أن يكون شهيدا في ذلك اليوم. تماما كما كان الوعيد، كان المشهد الفريد. الأعداء والعملاء ينسحبون، المقاتلون والشهداء يتقدمون. هذا زمن البندقية. عودوا إلى جحوركم أيها المستسلمون. الساعة 8 الصبح قالوا إنه عم تتحرر منطقة القنطرة ومنطقة مشعرون. شلحت من إجري ومشيت، ادعس على الشوك، ادعس على الحجارة، ادعس، ما حسيت بشيء أبدا. في أمل كان قدامي، كنت امشي هيك حس إنه هالشهداء، دم الشهداء بالأرض، حس ورود، حس ريحة غريبة تطلع من الأرض، ريحة عز وكرامة، هي ريحة دم الشهداء. وفعلا وصلت على الموقع، على موقع مشعرون. طبعا طلعت بوديان ونزلت بجبال وأنا وحافية، حتى مرقت من أماكن كان فيها ألغام، بس كان في شباب للمقاومة كانوا عم بنطفوا قدامنا الطرقات. يعني مع هيدا وكله كانوا عم بيحافظوا على الناس وعلى دم الناس. وصلت كنت أنا حاطة ببالي إنه في شاب رفيق الشهيد باسل اسمه الشهيد وفيق زاهو استشهد بموقع مشعرون، وما زالت جثته بعدها بالأسر بأرض فلسطين المحتلة. صممت إنه أوصل لهونيك، فعلا وصلت لمكان استشهاده، لقيت جعبته ولقيت سلاحه. كنت أنا أول أم شهيدة بتوصل لهديك المنطقة. حسيت حالي لما انكمشت الجعبة وأثار الدم بعد عليها، حسيت حالي كأني حاضني ابني. ببركة دمك يا باسل يا أمي، ببركة دمك يا فادي ويا وفيق ويا زياد يا أمي. الحمد لله تعبي ما راح هدر يا أمي. أنا متذكر أكثر شيء كان يلفت نظري فيه، قلت له فت لعنده، قلت له شو مولانا موجوع شيء؟ ليش شايفك مضايق هيك؟ إنه خايف؟ قال لي لا أنا مش خايف، أنا مش مضايق من الوجع. قلت له شو اللي مضايقك؟ قال أنا مضايق إنه أنا ما استشهدت، في غير استشهد. قلت له يعني بارك الله فيك، بس إنه مش ضروري نستشهد لحتى التحرير صار يعني وخلص، نستشهد بفلسطين مش ضروري هون. قال لي الشهادة هي الجنة، والله ما منحني الشهادة، وهيدي شغلة كتير بتحز بنفسي. سبحان الله، يعني كان دائما حديثه على الموضوع هيدا. مع الأسف إنه الإصابات كانت كتيرة، وكان في إصابات بالأمعاء تاعيته، والبريتونيوم تاعه كان ملوث، فعمل مشاكل التهابات جرثومية قوية جسمه ما تحملها. وعندما جاء الخبر
أن الشيخ أحمد استشهد أثناء تحرير بلدة رشاف. بالنسبة لي لم يكن الأمر مفاجئا، بل كان متوقعا مع كل هذا الالتزام والانضباط، لكن كانت في الحقيقة كانت روحه لا تطيق البقاء في هذا الجسد، وتحررت روحه مع بلدته في يوم واحد وفي لحظة واحدة. وشهادته بالتأكيد كانت أيضا مدرسة، كما كانت حياته ووجوده بين المجاهدين مدرسة. يعني اليوم عندما نتذكر يوم الاندحار الإسرائيلي، يوم التحرير الكبير الذي دخل إلى عقول ووجدان اللبنانيين وكل العرب وكل المسلمين في العالم، سوف تجد في لوحة ذلك اليوم عمامة بيضاء هي عمامة الشهيد الشيخ أحمد يحيى. هنيئا له. كانت مراسم التشييع في نفس اليوم، يوم الانتصار، وكان موكبا مهيبا، وكان مشهدا عظيما اجتمعت فيه ذكرى النصر مع ذكرى الشهادة، واجتمع فيه كرامة النصر مع كرامة الشهادة. وأعتقد أن الشيخ أحمد فاز بالحسنيين. طبعا الإنجاز كان كبيرا جدا. يعني في الحقيقة تحرير الجنوب أو النصر الذي حصل في جنوب لبنان، أولا هناك أرض محتلة تم تحريرها بدون مفاوضات، بدون مكاسب، بدون جوائز العدو. كان دائما العدو الذي يحتل أرضنا ويقتلنا ويرتكب فينا المجازر نقدم له مكافآت عندما يخرج من جزء من أرضنا. هذه أول أرض عربية يتم تحريرها بهذا الشكل، ويخرج العدو حتى ما في اتفاق وقف إطلاق نار. كانت الناس ما تتصور قديش عندها فرحة بس كان في غصة بعيون الناس. تتطلع بالناس تلاقي في كل أم غصة بعينيها، تتطلع صوب فلسطين، صوب هالأرض المغصوبة اللي فيها أطفال وأبرياء كل يوم عم بموتوا ظلم. نتطلع بالدول العربية بنقول ليش هيك؟ طل الشهداء من عل، قالوا جلبة وفرح، ما بكم؟ قلنا دماؤكم أنبتت أزهارا، ما أبقى شوكها عدوا إلا ووخزه فرحل. طل الشهداء من عل، قالوا جلبة وحزن، ما بكم؟ قلنا فلسطين، ما زال العدو وما رحل. قالوا قاتلوا، قلنا نفاوض. قالوا قاتلوا، قلنا ما بأيدينا سوى الأظافر والحجر. قالوا قاتلوا، قلنا وما بال النساء والأطفال وشجرة البرتقال وغرسة الزيتون وحمى الدار. قالوا انصتوا، ها هي فلسطين وها هي الجنة، هما على مرمى حجر، لمن له الإرادة وله الحجر. إلى الملتقى.